اليوم بغيت نتناقش معكم في شي حاجة اللي تقدر توقع لاي واحد تقريبا. يعني كنتي عايش عادي بخير مزيان، يعني عادي كما كنتي، شوية كتجيك شي فرصة على اساس انك باش تحقق داكشي اللي بغيتي، يعني كل الاهداف ديالو. يعني كتكون باغي دير تفعل ترك الى هادي، كتحط خطط، الاهداف، فين غتوصل، شنو غادي دير. شوية حتى كلشي داكشي كيوقف في لحظه، حتى حاجة ما كتبقى، بحال كنتي في شي حال موفقتي. فهاد الحالة بغيت نعرف يعني كيفاش كتعيشوا نتوما هاد الحالة هادي، كيفاش ملي كيوقع هاد المشكل هذا كيفاش كتعيشوه؟ واش كتمرض، كتستريسا، كيطلع لك الدم، او لا كتقول علاش انا وقع لي هاد الشيء، علاش زعما من دون الناس، علاش كذا هادي، اولا كتدخل اولا كتستقبل داكشي اللي وقع لك بحال الفرقة ديال الكره. يعني فرقه ديال الكره ما داخلاش غير باش تربح، يعني كتكون داخله بخطه A B C الى اخره، يعني داخله بخطه باش تعادل، باش تخسر الى اخره. قلنا في les commentaires كيف.